السلام عليكم أصدقائي الطلبة. من بعد ما سالينا لي زيليمون كي كونستيتيو هاد الفون دو كوميرس، لي زيليمون كوربوريل و لي زيليمون انكوربوريل. دابا غادي ندوزو للشابيتر 2 العمليات اللي كيدارو على الأصل التجاري. En dépit de sa consistance évanescente, هاد الأصل التجاري peut faire l'objet de nombreuses اوبيراسيون جوريديك. يقدر يكون موضوع ديال بزاف د العمليات اللي هي قانونيه، اللي من بينهم هذوك العمليات المهمين. من بين هاد العمليات لي بلي اوزيوال اللي مستعملين بزاف هما لا فونت دو فون دو كوميرس، البيع ديالو، لابور اون سوسيتي، كتدخل شريك في واحد الشركه وكتجيبو معاك هذاك الفون دو كوميرس، لو نوتيسمون الرهن، اي لا ميز اون جيرونس ليبر، ولا كتكريه الواحد كيكون داير كيكون فحال الجيرون فيه، ماشي كاريه من عندك ولكن جيرونس ليبر. غادي نشرحو ان شاء الله شنو هي هاد لا جيرونس ليبر. اول حاجه هي لا فونت دو فون دو كوميرس n'est pas une opération évidente، ماشي واحد العمليه سهله، comparé à celle portant sur une chose mobilière ou immobilière، مقارنة مع إلا بعنا واحد الحاجة موبيليير ولا immobilière. la nature des éléments le compose، هذيك الطبيعة ديال ديك الحوايج اللي كيكونوا هاد الفون كوميرس، et plus particulièrement la clientèle، وبالأخص لي كليون، الكليان بالعربية ديالنا، رون لينيسياتيف اسي كومبلكس، كيخلي هاد المبادرة ديال البيع ديالو معقدة بزاف، كونت تونو دي زانتيري دي ديفيرون بارتي برونون، مع الأخذ بعين الاعتبار المصالح ديال هادوك الأطراف المعنية اللي يقدروا يتقاسوا، دوك المصالح اللي يقدروا يتقاسوا. لا فورماسيون دي كونطرا، الباراغراف 1 في هاد الشي ديال السيسيون ديال البيع. La formation de contrat. La vente de fonds de commerce fait l'objet d'une réglementation assez complexe. البيع ديال هاد الأصل التجاري كيكون الموضوع ديالو هادوك القوانين اللي خصك تتبعها باش تبيع هاد الأصل التجاري شوية معقدة. En effet, le législateur a instauré certaines règles de forme et de fond. المشرع حط واحد المجموعة ديال المساطر اللي البعض منها كيهم الشكل ديال هذيك الكونطرا، والبعض الآخر كيهم لو فون، يعني شي حاجة اللي هي المحتوى، كي سون ستريكت. il a exigé l'accomplissement، وأيضا لزم تكميل دو سيرتان فورماليتي ديال واحد المجموعة ديال الشكليات relative à la publicité اللي متعلقين بالإشهار. les conditions de forme et de fond. les conditions de fond هما اللي الشروط الخلفية كيكونوا دو فون، يعني المحتوى شنو فيه داك المحتوى. les conditions de fond sont celles exigées اللي كيكونوا مفروضين pour la validité des contrats، كيكونوا مفروضين باش تكون هذوك العقود يكونوا صالحة valide، et aux exigences propres au contrat de vente، وكيكونوا في الالتزامات ديال هذاك العقد ديال البيع. le consentement non vicié، هذاك التوافق اللي ما فيهش نون فيسيي، هي زعما ما داخلش فيه لا فيولونس، يعني ما يمكنش تمشي تشري من عند واحد وانت لزمتيها عليه يبيع لك بالعنف، او لو دول شي واحد حمق، او ليرور ولا شي واحد غلطتيه عطيتيه واحد الورقه باش يسينيها وما عارفاش علاش، انت قلتي ليه واحد الحاجه وهو سيني على حاجه اخرى، ليرور. يعني هادو دي كونديسيون دو فون، خاص داك الكونسونتمون، داك الاتفاق، الايجاب والقبول ما يكونش فيه واحد الفيس
ما يكونش فيه العنف، ما يكونش فيه شي واحد اللي حمق ما كيعرفش اش كيدير، ما يكونش فيه الغلط، شي واحد غلط باع داكشي غير بالغلط، ما يكونش فيه هادشي. لا كاباسيتي كوميرسيال دي كونتراكتو، هذيك القدرة باش ديال ممارسة التجارة عند هادوك الأطراف اللي داروا هاد الكونطرا، اللي كياخدوها الناس المغاربة علاج دو 18 طون، كتكون عند إلا ما كانتش عندك لا ديشايونس و لانكومباتيبيليتي. La vente doit porter sur des éléments corporels et même incorporels. هاد البيع خصو يكون على داكشي اللي هو مادي و أيضا غير المادي، اللي susceptible d'attirer la clientèle، اللي يقدر يجذب لي كليون الزبناء. La cause doit exister et être licite. السبب خاصو يكون موجود ويكون قانوني ديال البيع. من بعد ندوزو لي كونديسيون دو فورم اللي هما هاد الشروط ديال المحتوى ديال الشكل. L'article 81 du code de commerce dispose كتقول لنا toute vente ou cession de fonds، أي بيع ديال هاد الأصل، ainsi que tout apport، لابور يعني اون سوسيتي إلا ديتيه لشي شركة أخرى ودخلتي معاهم شريك، و toute attribution de fonds de commerce par partage، ولا تعطي هاد الفون دو كوميرس ملي يكون واحد التقسيم و ليسيتاسيون شي مناقصة، et constaté par acte en la forme authentique. أي بيع ولا اتريبيسيون ديال هاد الفون دو كوميرس خصو يدار بواحد العقد اللي يكون عند العدول، عند واحد الشخص اللي هو تابع اللي عنده الصفة القانونية، و سو سان بريفي، ولا توقيع ولا ما بين لي كونتراكتون، الناس اللي هذاك اللي بيع ولا هذاك اللي شاري يديروا واحد العقد ويسينيوه بيناتهم ويليغاليزيوه. سيت اكت مونسيون، هاد لاكت ديال البيع خصو يكون فيه لو نون دو فوندور، هذاك اللي باع السمية ديالو والتاريخ ديال البيع، اي لا ناتور دو سون اكت داكيزيسيون، والطبيعة ديال هذاك لاكت باش شرا، لو بري دو سيت اكيزيسيون، الثمن باش شرا، اون سبيسيفيون distinctement les prix des éléments incorporels، ويكون كل حاجة مثلا لونسيني ها شحال داير، لو نون كوميرسيال ها الثمن ديالو، يكون داكشي مفرق كل حاجة والثمن ديالها، المارشونديز هي بالثمن ديالها والماتيريال حتى هو بالثمن ديالو. l'état d'inscription des privilèges et lotissement pris sur le fond، هاد l'état d'inscription كتجيبها من عند المحكمة، دي بريفيليج يعني الأسبقية لمن معطية، هاد البريفيليج مازال غادي نشوفوه إن شاء الله. اي نونتيسمون بري سور لو فون، شي بعض المرات كتكون مثلا راهن هداك لو فون دو كوميرس عند البنكة باش يعطوك واحد الكريدي، ما يمكنش لك تمشي تبيع لواحد هداك الأصل التجاري وانت راهنو عند البنكة، خاصك تجيب هاد ليطا باش يعرفوك بأنك ما راهنش هاد الفون دو كوميرس. سيليا ليو، وأيضا لو بايل هذاك الكرا، صادات التاريخ ديالو، المدة ديالو، لو مونطون دو لوايي اكتويل، الثمن ديال الكرا الحالي، لو نو اي لادريس دو بايور، السمية والعنوان ديال هذاك اللي كاري داك المحل مول المحل، لوريجين دو لا بروبريتي دو فون دو كوميرس، الأصل ديال الملكية ديال هذا المحل التجاري. عندنا أيضا الشروط اللي خصها توفر حتى هي باش تكون هاد البيع ديال الأصل التجاري، خاصها دار لا بوبليسيتي. لا بوبليسيتي فيز برينسيبالمون ا رونسينيي لي كريونسيي دو سيدون، هاد الإشهار هذا علاش كيدار؟ باش يعلم هادوك الناس اللي كيتسالوا لهداك اللي باغي يبيع، حيت مني غادي يسوقوا الخبار هو باغي يبيع غادي يجيو عنده باش يخلصهم في هذاك الشيء اللي كيتسالوه، حيت اون فوا الا باع هذاك الفون دو كوميرس
غيبقاو هادوك الديون على الفون كوميرس، غيبقاو تابعين الفون كوميرس، مكيبقاوش تابعين الشخص. ابري انregistrement، من بعد تسجيل، une expédition de l'acte doit être dans les 15 jours de sa date، من بعد 15 يوم من التاريخ ديالو خاصها تحط في كتابة الضبط ديال المحكمة اللي تابع ليها، اللي هذاك المحل التجاري تابع ليها، dans le ressort duquel est exploité le fonds ou le principal établissement si la vente comprend des succursales. ولا ديك المؤسسة الرئيسية إلا كانت هذه المؤسسة عندها بزاف الفروع، كنشوفوا هذيك السياج سوسيال ديالها، يعني المقر الرئيسي ديالها، اين تيريتو اين بلاصة تابع، كنمشيو لهذيك المحكمة. لاكت est inscrit sous forme d'extrait، هاد لاكت هذا كيتم التسجيل ديالو عن في شكل واحد الاكستري او ريجستر دو كوميرس ديال هذاك الفون كوميرس. لو سكرتير غرافي، هاد الغريفي، هاد كاتب الضبط، est tenu de publier l'extrait dans un bulletin officiel. هاد الكاتب هذا خصو يدير النشر ديال هاد الاكستري في الجريدة الرسمية وفي واحد الجورنال اخر، واحد الجريدة اخرى ديال لي زانونس ليغال، باش اي واحد كيتسال لهداك اللي باغي يبيع يجي باش ياخد الفلوس ديالو قبل ما تتم البيع. cette publication est renouvelée à la diligence de l'acquéreur. هاد النشر يقدر يدار إعادة، يتجدد، يدار واحد النشر آخر بطلب من هذاك اللي شرا، حيت هذاك اللي شرا، هذوك الناس اللي كيتسالوا في هذاك الفون كوميرس من بعد غادي يجيو عنده هو اللي غادي خصو يخلصهم. entre le 8e et le 15e jour après la première insertion، من بعد 8 ايام، ما بين 8 ايام و 15 يوم من بعد هذاك النشر الاول ديال هذيك الاكستري اللي تقيد فيه البيع ديال هذا الفون كوميرس. هادو دابا هنايا دوينا على لا فونت دو فون دو كوميرس، دوينا على لي كونديسيون دو فون اي دو فورم و دو بوبليسيتي. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي زيفي دو لا فونت دو فون دو كوميرس، شنو كيترتب على البيع ديال هذاك الاصل التجاري بالنسبه لهذاك اللي باع، بالنسبه لهذاك اللي شرا، وبالنسبه لهذوك الناس اللي كيتسالوا هذاك اللي باع. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا كاع هاد المسائل. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشيء. ما فهمتوش شي حاجه كتبوا لي لي كومونتير، غادي نجاوبكم عليهم ان شاء الله في اقرب وقت. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.